حياتي. هو كان طبعا زي ابويا الروحي الحقيقه، وانا بحبه جدا وكلكم بتحبوه. وعلى موضوعنا، في موضوع مهم جدا. انا معايا شاب جميل ومطرب صاعد ان شاء الله ربنا يكرمه ويبقى ليه مستقبل، هو ابن اخو فنان احنا بنحبه جدا جدا، فنان عامر منيب. هنقدم خالد منيب. مسافه كبيره لخالد منيب يا جماعه. ايوه وحش كده، بوشك.